حرام. اللهم صل وسلم وبارك على حبيب سيدي يا رسول الله. فهو يا عصير كشف البطيخ، أكلنا عصير كشف البطيخ وآيس كريم كشف البطيخ، عصير بدون سكر بينزل الدهون، بينزل الضغط ولا عن سكر عشان من غير سكر، وبينزل الدهون وبينزل الوزن ما شاء الله، وينظف الأمعاء كلها اللي هو البنكرياس هي كل حاجة، وينظف الكلى وينظف المرارة وينظف كل حاجة المعدة وكل حاجة والمريء ما شاء الله، بيسلك الحنجرة الأحبال الصوتية ما شاء الله، كل حاجة ما شاء الله، وبيسهل عملية الهضم والإخلاء ما شاء الله. جميل ألياف طبيعية نباتية 100% متكبرية، بطيخة كل الفوائد. اللهم صل وسلم ما يتاكلش يعني، شرب اللي ما انشربش يعني، بس أبو الجسد ماسك للبشرة وللرأس، فروة الرأس الشعر يطوله ومنع عنه وعينه قوي، يمنع تساقط الشعر ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. لكن نشرب يعني، نقول بسم الله الشاي، بسم الله العافية، بسم الله الكف، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحقك قدرتك الإلهية وذاتك العلية، إذ بالصلاة والسلام على خير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية، إذ بعني كل بلية ورزية سرية وعلانية في الدنيا والآخرة اللي جاية بعد شوية. يا رب اشفينا واشفي الشباب واعطيني الذرية صلاة طيبة. يا رب مش عارف يقول أي حاجة، يقول بسم الله الرحمن الرحيم، نيته بالقبول والإخلاص، ربنا هيديه كل حاجة ويخلص النية لله، ملأ حاجة الإخلاص لله ولرسوله ولوالدين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا يا رسول الله. ألف سلامة عليك يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبنا يا سيدي رسول الله. لسه عاوزة تزود شوية بس الأكل عشان نخلص، احنا عاملة بودر بطيخ مش بقى يعني عين القش، وقت ما أضربه في الكبة أو أعمله يبقى نشرب بردة مسخنة نزل خبزة إن شاء الله. بيذهب الأورام الخبثية والليفية وبيسهل الدورة كل حاجة ما شاء الله، بينزل وزن كل حاجة ما شاء الله، الخير كله ده وربنا. حلو تمام، أكلنا من الأكل عشان شرب صير حشو البطي. حلو جميل ومش عبارة أصلاً. سلامات عليها تمام. افتح لك التكييف. خلصنا الحمد لله. خلصنا ايس كريم وعصير كشع البطيخ، ايس كريم كشع البطيخ وعصير كشع البطيخ بدون سكر، بدون سكر. عاوز يحطوا له سكر يحطه، بس هو بدون سكر افضل، بنزل الوزن سريعا وبنزل الضغط وبنزل السكر، بنظم السكر ما شاء الله. هنا بينكشف التلاجة بنشف. كيف يضع تمكن المرة كتير. اللهم صل وسلم يا حلوة بدون سكر أيضا. كان نصف البطيخ احنا نضيف حلبة بالليمون، نزل الدهون وتنسوق حرمنا مام ما شاء الله، حرمنا يا مازن حرم ما شاء الله. حلبة فوق العزيز وعظم الحلبة